السلام عليكم يا اخوان، كنتمنى تكونوا بخير ان شاء الله. كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ الامور هانيه؟ كلشي هو هذاك عباشركم مبروكه، الله يدخل لكم هاد الشر كما تمنيتو ان شاء الله. اليوم ان شاء الله عندنا واحد فيديو جديد في القناه ديال الكريمات البرو، واللي كيهم هاد الفيديوهات اللي ديجا انا رحت على الفيزيو الباسيك. هاد الفيديوهات يعني اللي كتمكن المتدربين، سواء الناس لي تكنيسيان ولا الناس اللي كيخدموا في سميت لي بروجي، انهم يعني يستعنوا بهم باش انهم يعرفوا شويه على فيزيوال بازيك ويديروا دي بتيت بروجي سيغ فيزيوال بازيك او بيان دي بتيت ابليكاسيون. الوغ باش نبداو، كنتمناو يعني ديما الاشتراك والدعم باش يوصل الجديد. شكرا بزاف بزاف على الناس اللي يدعمونا والناس اللي يعني كيتابعونا يعني ديما كنوجه لهم تحيه من هذا المنبر. الوغ يعني غنبداو بالنسبه لهاد الدروس هادو. انا لقيت لكم يعني واحد واحد الرابط نتاع واحد الموقع اللي سميتو يعني كور نتاع لي كور فيزيوال بازيك، يعني فيه لي كور، فيه مجموعه ديال البي تي اف، فيه الاكواد، وفيه يعني تطبيقات وكيفاش كتصاوب التطبيقات، وفيه لي بريزونطاسيون على لي بروجي وعلى الفيزيوال باسيك بشكل عام. الو هاد الموقع هذا غادي تلقاو يعني في لا ديسكريبسيون، غادي تلقاو اللين ديالو في لا ديسكريبسيون باش اللي باغي يدخل يستافد مرحبا بنا، كاين حتى مشكل. شكرا بزاف بزاف. الو غادي نبداو باش نوريكم هذا الموقع هذا كيف داير. انا ديجا سميتو www.courgratuit.com كور فيزيوال بازيك. فوالا، وهذا انا ديجا عندي هذا الكور هو. فاش كتدخل هذا الموقع راه واحد الموقع زوين كما كتشوفوا هنايا كور غراتويت فيه يعني جميع لي كور، سواء لانفورماتيك سواء الكونطابيليتي سواء ليكونومي، سواء بحال مثلا الانفورماتيك فيه جميع لي كور نتاع الانفورماتيك. راه الموقع غراتوي، انا كنتمنى تستعنوا به حيت حيت زين بزاف. انا يعني انا كنخدم به كيفما كتشوفوا هنا ديال فيه هاد سميتو الباز دوني، فيه لانيماسيون ديال 3 دي و 2 دي، فيه لو كور ديال البيروتيك، الناس اللي بحال الكتروك والكور تاع الوورد الاوتلوك والكارك الاكسل والباوربوين الى غير ذلك. كاين لو كور ديال ايرغونومي، وكاين لو كور ديال الباز دوني كيف ما كتعرفوا، كاع 4 دي لاكسيس، الماي سكيل والكور ديال سكيل، وكاين حتى الكور ديال الموغيس اللي ديجا انا قريتو. كاين يعني هاد الكورات كامل يعني الناس اللي كيدخلوا في الدومين ديال التكنيسيان سبيسياليزي او بيان لا تكنيسيان دونتربريز راه غادي يحتاجوا هاد سميتو هاد الموقع كامل. كيف ما كتشوفوا هنا هاد لي فيشي هادو يعني فيهم بزاف ديال المعلومات انك توجه ليهم، وحتى الناس ديال لا ديفلوبمون حتى هما راه عندهم سواء ديفلوبمون جو ديال الفيديو ولا ديال الموبيل ولا ديال الويب، راه كامل كاينين هنايا. يعني واحد الموقع اللي وزين بزاف بزاف. جافا سكريبت، اندرو سكريبت، الفوتوشوب، الكور سي اس اس، الاتش تي ام، جافا كريب، كور اس بي، اجاكس، يعني كاين بزاف ديال سميتو ديال لي كور هنايا، الويب ماستر الى غير ذلك. والناس ديال الفوتوغرافي حتى هما يعني كلهم يستافدوا من هذا سميتو، سواء الناس اللي قراو يعني لا بيكتورز والفوتوفيل والجروب ديال جي ام بي والكور ديال الفوتوشوب الى غير ذلك. عندنا الجروب ديال فيزيوال باسيك. انا حطيت الفيديو بالضبط يعني الناس اللي كيخدموا بالفيزيوال باسيك والناس ديال التكنيسيان يعني في الجيستيون انفورماتيزي بحالي انايا، يعني يمكن لهم يشتغلوا بهذا يستعنوا بهذا الموقع هذا، غادي يساعدهم بزاف بزاف. كاين ديال الكونطابيليتي حتى هو فيه زعما ما يدار في الكونطابيليتي كيف ما كتشوفوا. كود ديال الكونطابيليتي حتى هو راه فيه الوورد الاكسيس الوورد الاكسيس الى غير. كاين حتى لي زيكزيرسيس يعني ماشي ديما يعني سميتو، ولكن كاين لي زيكزيرسيس، كاين التفسير ديالهم، يعني كلشي موجود هنايا. كاين بزاف ديال لي كور يعني يمكن لكم تحتاجوهم. وحتى الناس ديال الايكونومي، سواء الناس ديال الجامعه، الناس ديال سميتو الناس اللي دايرين الاقتصاد، راه يمكن لهم يعني كاين هنا واحد بزاف ديال ديال لي كور يعني يمكن لك سميتو بحال الميكرونومي والميكرونومي
لاجون ايكونوميك ويعني والكرواسونس ايكونوميك والاستوار ايكونوميك والاورغانيزاسيون اندستريال الى غير ذلك. يعني يعطى ليكونومي يعني كونتمبورير، ليكونومون، ليدوكاسيون، ايكونومي دو ليدوكاسيون، كحتى ليكونومي دو كونستركسيون، البونور، الديفلوبمون، الفينانس، الجيوغرافيك الى غير ذلك. يعني كاين بزاف ديال هاد سميتو كيما كتشوفو اون فوا كتشارجي نتايا لي فيشي ديالك راه كاين بزاف ديال يعني بزاف ديال سميتو. كما كتشوفو هنايا ها هما دوك هاد الكور غادي شديهم في دوفوار افيك لا ديريكسيون ايكونومي جينيرال. يعني كاين لا يعني كاين يعني يعني كاين التمارين وكاين حتى لا كوريكسيون ديالهم. الناس ديال لورغانيزاسيون دو زونتربريز ولا الناس ديال التكنيسيان دو زونتربريز هما تكنيسيان سبيسياليزي. الناس ديال الجينيرال دو باز يعني في ليكونومي التقوى راه كاين. يعني عطا الله ما يدار في هذا الموقع هذا. انا كنصحكم انكم تزوروه، واخا بعدا غير تزورو بعدا غير تشوفوه يعني باش سميتو الى غير ذلك. كاين لك حتى الكتريسيتي، الناس ديال الطوس والناس ديال التكوين المهني، الناس ديال سميتو الدراسات العليا في سميتو. كاين الكور ديال التكنيسيان الكتريسيتي، الكاب، اوتوموبيل، باتيمون، بريمي، لي ستيل سوبيريور الى غير ذلك. يعني كاين بزاف الانرجي والكتريسيتي، كاين حتى الانرجي كريت. يعني كاين بزاف ديال هاد الكور هادو. هاد المواقع صراحه غادي يفيدكم. يعني المواقع يخلي الناس اللي داروا الكترونيك، الناس اللي دايرين الكتريسيتي، الناس اللي دايرين الكوميرس، الفينانس، الستاتيستيك، وحتى الناس اللي دايرين الجيستيون، وحتى الناس اللي دايرين الماناجمنت. يعني حتى هما يمكن لهم يعني يوجهوا هنايا. والناس ديال الماركتينغ والايكونومي وكونطابيليتي والانفورماتيك الى غير ذلك. شوف مزيان الناس هنا اللي دايرين يعني الماناجمنت كما كتشوفوا. اون فوا كتكليكي هنا كيخرجوا لك هاد البي دي ايفات. يعني عاود يعني كل فيش راه تلقى فيه شي 10 بي دي ايفات ولا 8 ولا غادي يساعدكم بزاف. يعني ما عليك انت الا تكليكي. فاش كتكليكي على البي دي اف راه كيتشارج عليك اوتوماتيكمون هنايا، وكدير البيرو ديالك انك تشوفو مزيان. الوغ حنا نمشيو للانفورماتيك ديالنا. كما كتشوفو الانفورماتيك ديالنا هو هذا، وفيه لي كور ديال الفيزيوال بازيك فونيت كما كتشوفو. يعني كاين بزاف ديال سميتو. انا كليكيت هنا باش يخرج لي هذا. فيه بزاف ما يدار. ما عليك انت الا تيليشارجي اوسي. يعني كتيليشارجي هاد سميتو. فيهم بزاف ديال لي كور ديال الفيزيوال بازيك، سواء لينيتياليزاسيون تاع البروغراماسيون ايفونسيونيل يعني مثلا اللونغاج فيزيوال دوت نيكست، البوك، لي فيزيوال بازيك et l'application avec يعني الديفلوبمون ديال l'application بالفيزيوال بازيك الى غير ذلك. يعني كاين بزاف ما يدار في هذا الموقع هذا صراحه. اخوتي كنتمناو انكم تزوروا الناس اللي مهتمين فقط، ماشي الناس اللي ما مهتمينش. الوغ يعني مزيان تشوفوا هاد مزيان هاد تشوف يعني هاد اي حاجه كديرها راه كاين في هاد الموقع، سواء نيت كرياسيون فيزيوال بازيك يعني اي حاجه راه يمكن هاد الموقع يساعدك انك تعرفو. فيه بزاف ديال لي زانفورماسيون باش نتوما يعني الكور. كاين حتى تيبي ديال ديك لو تيبي ديال الفي سيغ لي فيش. ها هما راه كتشوفهم تتشرجيهم يعني سفورم دو بي دي اف. يعني وكاين بزاف ما يدار. كاين الباس كود فيزيوال باسيك نت ابليكاسيون لونغاج ديبيتي افيك لونغاج فيزيوال باسيك. وكاين حتى لي زيكزيرسيس ديال في بي سكريبت او جافا سكريبت. يعني كاين لي زيكزيرسيس اللي كيساعدكم انكم تفهموا يعني هذا الموقع. كنظن يعني واحد الموقع اللي غيساعدك بزاف خصوصا الناس اللي عندهم تكنيسيان وجالسين في الدار في هاد الايامات ديال الحجر الصحي. يعني هذا الموقع راه تحط يعني تقريبا يعني شي 5 سنين هادي. وهاد الموقع راه تكريا يمكن لكم تلجؤوا ليه. مزيان. وكاين واحد القضيه حتى هي ديال لي كور ديال بي تي هما لي كور ديال اتش تي ام ال سي سي اس الاكس اتش تي ام ال جو كيس الاس بي الالغوريثم لونغاج جافا اكس ام ال الى غير ذلك. البيتون روبي بيرل فورتون تي سي ال. يعني عطا الله هاد سميتو هاد الكور هنايا يفورم كويب حتى هما كيما كتشوفوا.
يعني طالله يعني ما يدار في هاد الموقع هذا، ما عليكم الا نتوما تزوروا وتستافدوا منه باش انكم تستافدوا اكثر وانكم تمشيو مع لي كول ديالكم. الوغ المهم كنشكركم بزاف بزاف، وكنضرب لكم الحصه الجايه ان شاء الله في فيديو جديد، وكنتمنى يعني الدعم ديالكم باش كنوصلوا، باش كنوجدوا، وباش كنجيبوا الجديد. يعني الا ما كانش الدعم راه ما كاين والو. يلا المهم نتمنى تكونوا بخير ان شاء الله، والله يتقبل الصيام ديالكم، وشكرا جزيلا، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.